أهلًا بالصبايا، عيد سعيد، عيد فِطر سعيد وكل سنة وأنتم طيبين، ويا رب ينعاد علينا كلنا بالخير والسعد واليمن والبركات. طبعًا فات شهر رمضان الفضيل وجِه العيد الجميل بقى كحك وبسكوت وأكل كتير بقى، وطبعًا إحنا بالنسبة لنا العيد يعني غالبًا بنقضّيه بقى أسماك أو فسيخ ورِنجة، ما أعرفش يعني أنتم تعرفوا الفسيخ والرِنجة كلّكم والّا لأ؟ عشان أنا ليّا متابعين كتير أوي من دول المغرب الشقيق والجزاير وبعض المتابعين من الدول الأجنبية، فأنا ما أعرفش تعرفوا الفسيخ والّا لأ؟ المهم إن إحنا في العيد عندنا متعودين إن إحنا ناكل أسماك غالبًا، لإن إحنا أغلب الوقت في شهر رمضان الفضيل ما بناكلش الأسماك طبعًا، وأكيد مش هناكل الفسيخ والرنجة. فتحت بقى التلاجة عندي بصيت لقيت بقى بواقي أسماك، وبواقي فسيخ، وبواقي رنجة، وبواقي بقى رز وطبيخ ولحمة وبَط، بواقي أكل كتير جدًا. طب مش عارفة أعمل إيه بصراحة، أعمل في ده كلّه إيه؟ اللي عنده أفكار حلوة إزاي الواحد يتصرّف في بواقي الأكل دي، يا ريت يعني يقول لي يعني، بس أنا يعني فكّرت كده، قُلت خلاص بالنسبة للأكل الحوادق يعني الرز إذا كان في لحوم أو فراخ أو طبيخ أو أي حاجات من الحاجات الحادقة، فكّرت والله إن شاء الله ربنا يكرمني كده وأقدر أعمل بيه إطعام، يعني ممكن أزوّد بقى حاجة بسيطة، يعني ممكن أزوّد أي حاجة فيها بروتين، شوية فراخ أو شوية لحوم أو حاجة بسيطة كده، والرز والحاجات دي إحنا عندنا ممكن نعمل ساندوتشات يعني أو أطباق يعني متوزّعة شوية رز على شوية لو كان في خضار، على شوية لحمة أو فراخ أو بَط أو أي حاجة، إحنا عندنا بواقي أشكال وألوان بصراحة. ف أو ممكن أنا ساعات بقى يعني وده اللي أنا بافضّله إن أنا باجيب عيش كده يعني بيبقى رغيف كده كبير شوية وباقسمه نُصّين، نُص الرغيف باحُط فيه رز والنُص التاني باحُط فيه بقى البروتين أيًا كان بقى نوع البروتين، سمك، فراخ، لحمة، اللي موجود عندي. فأنا النوبة دي إن شاء الله هيكون عندي تنويعة كبيرة يعني. فممكن بس أزوّد بافكّر يعني كده أزوّد شوية مثلًا فراخ بانيه أو حتى فراخ كده معمولة بطريقة بسيطة، وأعمل بيه إطعام أنا قُلت أقول لكم يعني الأفكار اللي عندي. وبالنسبة بقى للفسيخ والرنجة طبعًا الفسيخ يعني فاضل حتّة صغنّنة كده فدي بقى نجيب بقى شوية بصل كده وناكلها، وبالنسبة للرنجة بقى إيه، متهيأ لي كده أحسن حاجة الواحد يعمل سلطة رنجة بقى. وتبقى جميلة برضه إن شاء الله. أنا قُلت بس أقول لكم أفكار عن بواقي العيد وبواقي رمضان. وبرضه نسيت أقول لكم إن برضه في بواقي يعني حلويات مثلًا زي الكحك وفي بواقي الحاجات دي يا جماعة يا ريت ما نرميهاش، ليه نرميها؟ أولًا ممكن نعمل لها بقى دي إعادة تدوير، يعني مثلًا لو عنده كنافة يعني ممكن مثلًا تحُطّي عليها كاستر ويبقى يعني نوع أكل جديد مثلًا، ولو عندِك مثلًا بلح برضه ممكن برضه تعمليه بلح مجفّف كده ممكن تقطّعيه برضه وتحُطّيه على كاستر أو تحُطّيه على أي حاجة يعني حلوة، المهم إن خسارة جدًا إن إحنا نرمي الحاجة. الحاجة لا إمّا نحُطّها في الفريزر، لا إمّا وده أنا بافضّل خصوصًا بواقي العيد ورمضان إن إحنا نعمل بيها إطعام على قد ما نقدر. وبالنسبة للحلويات طبعًا برضه ممكن نحُط في الإطعام حلويات، بس أنا شخصيًا يعني بافضّل إن أنا أحُط فاكهة يعني، أي نوع فاكهة بقى برتقان، يوسفندي، موزاية، يعني بتبقى مع الوجبة بتبقى وجبة متكاملة وبتبقى وجبة جميلة، وربنا يقدّر كل واحد يعني على فعل الخير على قد المستطاع يعني. ودي أفكاري يعني، يا ريت لو حد عنده أفكار تانية يقول لي في الكومنتات، وكل سنة وأنتم طيبين.